السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ اش اخباركم؟ نشارك معكم واحد العرضة ان شاء الله ديال الغدا. كما كتشوفوا قاديت هنا واحد ثلاثة البلاطوات ديال الحلوى. واحد بلاطو ديال التمر كما كتشوفوا، شوية الكركاع واللوز وهادو فقاص الحار، هذا بالفرماج وهذا ديال الزيتون وهذا ديال الزعتر. قدينا الطويبله متواضعة مع كويس ديال اتاي قبل الغداء، والغدا ان شاء الله الضياف اللي طالبين ليا كسكسو بالتفايه بالدجاج واللحم، مرقه عادية تكون مدغمره. بقاو معايا البنات حتى نشارك معكم كسكسو بالتفايه بالدجاج. راني حاطه في القناة كسكسو بالتفايه باللحم الغنمي، ودابا غادي نديرو بالدجاج. والبنات كما كتشوفوا البنات، من بعد ما قادينا الطبلة شوية ديال الحلوة شوية ديال الفاكهة، درت هنا واحد المبخره طلقت فيها شوية ديال البخور باش يدخلوا الناس يلقاو الضيوف ديالنا يلقاو الريحة زوينة في الدار. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير. انا غادي نشرب من دابا الدجاج كما قلت لكم ديال كسكسو بالتفايه. عندي هنا جوج دجاجات، البزار، الملحة، خرقوم بلدي، خرقوم ملون، سكينجبير، زيت البلدية، بصله مشلضه، واحد كاس الماء باش ندير العطريه، ومطيشه محكوكه. كما كتشوفوا غنخوي شوية ديال الماء ونخلطو بيدينا باش تخلط هاد العطريه مزيان. ونشرب من الدجاج بحال هكا. نشرملها مزيان، ناخذ الاخرى. كي غنشرملها مزيان. كما كتشوفوا نربطوهم نديرهم في الطنجره. نزيد عليهم هاد البصله، نديرهم مطيشه ونخوي هاد العطريه اللي بقات. نزيدو هاد الزلافه ديال الزيت مع مرشه البلدية، ونزيد شوية الرومي، ونخلي الدجاج ديالي يتقلى على خاطرو. هانتوما البنات هاد الدجاج ديالنا تشحر. دابا نزيد عليه شوية الماء طايب ونخليه تيطيب على خاطرو. وها اللحم هنايا درتو. كلشي كيعرف هاد العطريه ديال اللحم. خرقوم بلدي، سكينجبير، الملحة، الزعفران الحار، الثومه، قرفه، شوية الملحة. غادي نخلطو مزيان ونديرو كيطيب. من بعد ما شملت اللحم نزيد عليه واحد زليفه ديال الزيت البلدية الرومي، نزيد عليه الماء طايب تيتغطى لنا اللحم. ونخليه سوا يطيب على خاطرو. الا بغيتو تجيكم اللحم زوين ومدغمر حاولوا قطعوا بصله على 4 وحطوها، ماشي بصله مشلضه، غير مقطعه على 4، كتجي المرقه واقفة وزوينه. وغادي نخضروا هذا اللحم بالبرقوق وشوية اللوز. طبق مغربي 100%. دابا غادي ندوز باش نصاوب الكسكسو يفور ونشارك معكم التفايه. واخا راني حاطه لكم التفايه في واحد الفيديو كما قلت لكم باللحم الغنمي، واليوم درنا كسكسو بالتفايه بالدجاج. هانتوما البنات الطريقة ديالي ديال التفايه، كل واحد وطريقته. انا قطعت بصله طويلة، درت الملحة، سكينجبير، البزار، الخرقوم بلدي، شوية القرفه، الزيت البلدية، زيت الرومية. غنخلي البصله حتى تنزل شوية الذوب، وغادي نزيد على حبات ديال القرنفل وشوية الزعفران الحار حتى تعسلنا البصله مزيان. عاد غادي نزيد الزبيب والسكر. وهذه هي طريقتنا ديال التفايه، كل واحد وطريقته. كاين اللي كيسلق البصله وكيصفيها من داك الماء عاد كيديرها العطريه، انا كنديرها هكا خضراء كما كتشوفوا. ديما تنزل ديال البصله ها ولكن كي ولات. نكمل معكم الطريقة. هنا درت شوية الزعفران الحر باش نضيفو باش كيتقرمل لينا. بقاو معنا كما نوريكم الطريقة ديال التفايه. وهنا البنات درت السكسو مايه متوسط، درت ليه شوية ديال الزيت وبسستو مزيان. غنديرو يفور، وكلشي كيعرف الطريقة ديال الكسكسو. غير بغينا نشاركو معكم العراضه ديالنا ديال اليوم وصافي. هانتوما البنات التفايه ديالنا قريبه توجد، وغادي نزيد عليها الزبيب والسكر، نزيد واحد شوية ديال القرفه، حتى نبغي نطفو كنزيد واحد المعلقة اما ديال السمن اما شوية ديال الزيت البلدية. هانتوما البنات بعد ما طاحت ليا البصله مزيان خوتها لها الطنجره هادي باش تجمر ليا مزيان. دابا راني درت السكر ودرت الزبيب كما قلت لكم حبات ديال القرنفل، زدت واحد شوية ديال الزيت البلدية. كاين اللي كيدير فيها العسل ولا كيدير السنيده، انا كندير السكر. نبقى نحرك هكا باش ما تلصقش ليا. نخليها تفيض على خاطرها. واللحم ومطاب. خليت فيه شوية ديال المرقه كتجي، خليت باش ملي نبغي نحط نسخن يلا تدغمر لي المريقه. الكسكسو راني ساليتو، بقات لي الفوره الاخرى. بقاو معايا البنات حتى نشارك معكم الاطباق ديالنا. كما كتشوفوا البنات انا كملنا التفوار ديال الكسكسو، كنديروا على الطريقة وكنديروا هكا باش كيجيكم حيت كتحطوا الدجاج ولا اللحم شي طبسيل يكون مقاد. نبقاو نسكيو على بركة الله. شفتوا بنا الكسكسو درنا فيه الحمص كلشي كاين. الدجاجة نديرو اخرى الزبدة ديالنا. هاد التغميره ديالنا كنديرو بيض السمان. شوية ديال اللوز، نزوقو على الاخر. وهادو البنات هما الاطباق ديالنا ديال الكسكسو بالدجاج. هادو هما الطبيصلات ديال الكسكسو بالدجاج بالتفايه. وها اللحم بالبرقوق.